اللي عزيز عليها الاخوان الجليج البلدي وداك الهيت البلدي يدير هاد اللوين هذا، راه مخير الخوت. شوفوا معايا، انا غنجيكم من هنا شوفوا الجليج كيفاش داير وشوفوا هاد اللوين كيفاش داير، اللهم بارك. اللوين ملكي الاخوان، اللوين ملكي، الازرق ملكي، وال gold حتى هو راكم عارفين ال gold، راه ال gold راه فايت ملكي ليه. المهم الاخوان حاولوا انكم تجربوا هذا اللوين هذا، راه جا مع الجليج، اللهم بارك. شوفوا الجليج وشوفوا كيفاش جا هو، هانتوما راه الجليج حتى هو فيه هذا اللوين هذا قريب لل gold، واختارينا الزرق اللي هو اللون الملكي وجا معاه هو هذاك، يا سلام. المهم الاخوان بالنسبة لهنايا هذا الشيء اللي درنا في الصالون هذا، والباقي كلشي simple. هانتوما تشوفوا الدار كاملة simple. هنايا هذه حتى درنا لها واحد شوية ديال ال gold، والباقي كلشي simple، كلشي simple، واحد البيج مفتوح، وهذه حتى درنا لها واحد شوية ديال ال gold. وبالنسبة للبيوت راه simple ديال بصح، simple ديال بصح، ما كاينش شي حاجة اللي فيها. المهم خدمة simple. كنتمنى يعجبكم ال plan، وديروا البلدي، الا عجبكم البلدي ديروا البلدي.